السلام عليكم ورحمة الله، معكم سليم فيديو جديد. اليوم يا شباب نزلنا، وطبعا خلينا نشوف راح يصير معنا. بدي منك تشترك بالقناة، اعمل لايك، اعمل تعليق حلو. اذا ما حبيتوا الاثنين تعملوا لايك او تعليق، بدي منك تصلي على النبي، لا اله الا الله محمد رسول الله. طبعا انا هون نزلت يا شباب ولازم اخذ سلاح، جهز حالي. طبعا هون فكرت في حدا بس ما طلع من حدا. طبعا في هون عادات كثير. اوه قتلني. ابدا يا شباب، كل ما العب بموت، كل ما بلعب بموت. هاي اول مرة متت، حتى احسس اللعبة ماني مركز باللعب مزبوط. هذا اللعب هذا. طبعا انا صار لي فترة تركت الببجي، عشان هيك انا نسيت طريقة الكبسات وما بعرف شو. انا راح احاول انزل كل يومين او 3 ايام ببجي فيديو، عرفتوا كيف؟ طبعا هون ثالث مرة متت، انا ثالث مرة متت. اكتبوا لي بالتعليقات انا ما بعرف العب ولا انا. هاي كمان رابع مرة متت. ما بعرف في شي غلط. ما طبعا دايما في bot، اكتريتهم bot او هن اما كتري ولا انا ما بعرف العب. كمان طلعنا هذا نفس الشخص اللي قتلني، نفس الشخص اللي قتلني تحت. شوفوا شو صار معي هون، اكثر من 100 لاعب هون تقريبا. نعم، وجباني واحد من فوق واحد من ورا واحد من قدام. نعم، هاي يمكن 5 مرات متت. انا حابب اورجيكم انه شو عم بيصير معي. طبعا انا هون في شخص هون. طبعا انا عم خربط، يعني صار لي فترة ما بلعب. طبعا هون لعبة زي هي طريقة، هي التركيز غلط. كمان هون نفس الشي، جبنا شفنا شخص عم نقوت، عم نقوت على الشباك، على الحيط. انا لازم ما اترك الببجي، لازم استمر فيها عشان اقدر يصير لعبي احسن واحسن. تقريبا هاي شي 7 مرات، 5 7 مرات، إيه هيك شي. المهم يا شباب ما تنسى تشترك بالقناة، اعملوا لايك، اعملوا تعليق حلو. إذا ما حبيتوا تعملوا لايك أو تعليق اشترك بالقناة. إذا ما حبيتوا تشترك بالقناة بدي لا إله إلا الله محمد رسول الله. طبعا هون قتلنا واحد. طبعا في هون في شخص شفناه. هاي الثاني. طبعا انا جبت، استنيت اصدقائي لحتى يجوا. جاب السيارة، طلعت انا بالسيارة، حسيت انه نمشي، ما مشينا. شفت انا شخص هون جاي علينا ولازم نخلص عليه. كبسات كبساتي كلها غلط، لازم انا أخلص عشان اقدر. اكتبوا لي على التعليقات كلامي صح او غلط. طبعا هون غدرونا، قتلوا صديقي. احلى شباب واحلى صبايا واحلى. أطفال. أحلى متابعين والله. طبعا هون نحن قتلنا 3، هونيك مامتنا كمان قتلنا واحد، يمكن محسوب 3، ومتنا نحن تقريبا شي 10، 5، 7 مرات، وجبنا 4 كلات. ما بتنحسب يعني. أنا بورجيكم صح. طبعا أنا هون غلط مني، بعبي الدم هيك طريقة الكبسات، طريقة تثبيت غلط، قتلوني أنا. هاي صارت من مرات قتلوني. ابدا كل ما بنزل بموت، ما يعني بيطلع لي واحد من ورا واحد من قدام. الله هون ما في سلاح، حاولت ادور على سلاح، طلع لي واحد من ورا بوجهي دغري وقتلني. Don't give up. Your طبعا انا ناطر teammates can اصدقائي please لحتى recall ينزلوني. me. نزلت انا طبعا. اللهم صل على النبي. هون اخذنا سلاح. ان شاء الله اخر محاولة هي، يمكن اخر نزلة هي نزلت انا، بدي شيء لازم اجيب عدد الا شيء 7، بحسبهم مع هدوليك اللي متت فيهم، قتلت 4. عندنا هون كمان. I need a stock. اللهم صل على النبي. طيب كم واحد قتلنا هون؟ 2، 4، يعني نقول 5 قتلنا. طبعا انا هون كل سلاحي ما بعرف قدام، لو ما لحقت حالي يمين شمال كان قتلني. عرفتوا كيف؟ هلا طبعا، هلا هو راح يطلع لي، هو طبعا ما راح يتركني، بس انا دغري انا اخذت سلاح وعبيت دم. عرفتوا كيف يا شباب؟ بدي منك تشترك في القناة، اعملوا لايك، اعملوا تعليق حلو، واعطينا رايك بالفيديو. وانا اسف لاني انا ما بنزل ال game كامل، انا اسف كتير يا شباب، ما تؤاخذوني، ومضطر انزل الفيديو ولو شو عم بيصير معي. وصايرة الببجي كتير صعبة، مش انه سهلة، صايرة صعبة كتير وبوتات كتير. وطبعا انا ماني محترف زيادة. انا بس مجرد لاعب عادي، بالمستقبل اصير محترف ان شاء الله. ايه يعني واحد بده يستمر عشان يقدر واحد يلعب مظبوط. طبعا انا بلزق مقاطع حربيات ومقاطع مقاطع كذا فيديو، مش انه بنزل انه بس ببجي بنزل العاب. بس انا يوم رايح بدي ان شاء الله. بتعرفوا كيف علي، انا كل شوي بغير رايي، حسب بنزل بستمر بالببجي، باخر شي بغير رايي وبنزل لعبة جديدة، بحكي عن اللعبة الجديدة وما بعرف شو. بدي منك تذكر الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، واحلى متابعيني واحلى اصدقائي، انتو اهلي واخواتي يا شباب. طبعا هون نحن طرنا بالسماء، وراح بدي انزل اصدقائي، يمكن انا ما في غير انا وشخص، بدي انزل اصدقائي الباقيين اللي ماتوا. طبعا هون حسيت بشخص حوالي. Please recall me. طبعا انا حاولت اكون حارس مزبوط، اركز مزبوط، وفجأة بشوفه ليكم قبيلي ما حس علي، ما يمكن راح دغري هرب. انا طبعا ما انتبهت عليه انه هو دغري هو طلع من هون، وفجأة انا رحت من هون، قام طلع من وراي، وانا لازم انتبه. قتلته. قام طلع لي شخص تاني كمان، بطحت انا. اللهم صل على النبي. يعني تقريبا هون صار عندنا شي 8 او 9 تقريبا. يعني انا عم بحسب الفيديو اللي متت فيه كم واحد قتلت، عم بحسبه من اوله لاخيره انه كم واحد جبت وكم مرة متت. يعني انا عم بورجيكم شو عم بيصير معي، انه ما حدا يقول لي انت ما بتعرف تلعب، حدا ما بعرف شو. انا عم بقول لكم، عم بورجيكم شو عم بيصير معي. طبعا هون عندنا 10 يمكن I'm أو recalling 9، a ماني teammate. متذكر. Please recall me. Thanks. ابدا تقريبا فوق 20 game او 25 game يمكن حتى قدرت طلع. طبعا هون ضربني بالسيارة، لازم كنت انا انتبه. طبعا هو يمكن قتلني، اكيد اكيد متت انا، اصدقائي بعيد بعد عني. Don't give up. طبعا هون كمان game جديد نزلنا. شوفوا هون شو راح يصير معي. طبعا نحن عم ننطر لحتى يطلع السلاح. انا هون مشيت لقيت سلاح. شوفوا كيف تركيز اللاعب غلط انا معي. انا هذا لازم اعتبره غلط مني، يعني ليك كبسات غلط عم بكبسها ليك. ما هذا طبعا نحن هون قتلنا هذا. يعطيك العافية. Location. Marked a location. شباب Watch انا out. فجأة بنزل، لازمني اصدقائي. في انا فيديو ما مصوره، game ما مصوره، انا قتلت 5 بعد ما متت لزنوني ونسيت انا اصور فيديو. عرفتوا كيف؟ عشان ما تفكروا انه انا قصة الفيديو انه انا على اساس انه نازل قاتل 5. طبعا انا هون جايب 5 انا. شوفوا هون شو بصير معي. طبعا انا ماني عرفان انه هو وين، عم بيشرب قنابل، بشرب هو وين، ما عم بنتبه له انا، يعني ما بعرف. شوفوا شو عم بصير. طبعا هو شلف انه قنابل، شلف هاي النار علي، وبحسه انه هونيك، هو ما بنتبه. هو طلع هو.